सामी यकीना वो आली का कुल्ली हिम ताबीना अस्सलामु अला स्वहाबिका आजमईना व ताबीहिम व ताबीई ताबीना सलावाती अला नबी व सलामी व हुवा खैरुल अनामी बदरुत तमामी ورضي الله تعالى عنهم وعن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر زمان كما قدر وأبدا وألبسه خلعة الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه أخجل كمرا فرقدا ألا هو الذي توصل به آدم عليه السلام فافتخر بكونه والدا واستعاذ به نوح عليه السلام فنجا من الردى وكان في صلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت الشمس الفلاح والهدى فسميه محمدا. اللهم صل وسلم وبارك وسلم عليه. قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نور بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام بألف أيام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأحبطني الله في صلب آدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في سفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأسلام الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتقيا على صفاه قط. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل أشرف منه يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت أم أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول
الشفيع الأبطح والحبيب العربي أنت منجينا غدا من شفاعتك الصفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح والحبيب العربي ارتكبت على الخطا غير حسر وعدد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح والحبيب العربي إننا نرجو إلى كأس حولك للعطش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح والحبيب العربي الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا وأهلنا إن الله يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح والحبيب العربي الصلاة على النبي كل وقت دائما لاها نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح والحبيب العربي. بسم الله الرحمن الرحيم. روى كعب الأحبار رضي الله عنه لما أراد الله تعالى إظهار النور المخزون وإبراز الجوهر المكنون من عبد الله إلى بطن آمنة أطهر فتاة في العرب وذلك في ليلة الجمعة من شهر رجب أمر رضوان عليه السلام ففتح أبواب الجنان وتزينت الحور والبلدان ودقت بشائر الأفراح وزهرت كواكب الصباح ونادى مناد في السماء والأرض ألا إن النور المكنون منه سيد البشر في بطن آمنة قد استقر ولما انتقل نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من عبد الله إلى بطن آمنة اهتزل العرش تربا واستبشارا وزاد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ولجت الملائكة تهليلا واستغفارا فأصبحت آمنة تلك الليلة والأنوار تلوح في جبهتها المؤتمنة وأمنت به من المخاوف الكامنة وظهرت لاندقال نوره الآيات وتباشرت به جميع المخلوقات ولما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب الهنا بشرت في شعبان بنيل المنى وقيل لها في رمضان لقد حملت بالمطهر من الدنس والخنا وسمعت الملائكة في شوال يبشرونها بالظفر بغاية المنى ورأت الخليل إبراهيم عليه السلام في ذي القعدة وهو يقول لها أبشري بصاحب الأنبار والوقار والسنا وأتاها في ذي الحجة موسى الكليم عليه السلام وأعلمها برتبة محمد صلى الله عليه وسلم
وجاهه الأسنى وناداها في محرم جبريل عليه السلام بأن وقت ولادتها قد دنا واصطفت الملائكة منزلها في سفر فعلمت أن موعد السرور قد قرب ودنا فلما هل ربيع الأول أضاءت الأرض والسماء وأشرقت البيت والصفا ثم لما جاء وقت الولادة وخرج منشور السعادة وجد بآمنة أمر الولادة وحان بروز شمس السعادة تلألأ الحق نورا أضاء ونشرت له في الكون أعلام الرضا فإذا بطائر أبيض قد سقط من الهوى فمر بجناحيه على بطن آمنة مسرعا رضي الله عنها فضربها المخاض ليلة الاثنين الثاني عشر من شهر ربيع الأول وولدت صبيحتها نبي الثقلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولد الحبيب سيد المتعبد والنور من وجناته يتوقد جبريل نادى في مانسوة حسنه هذا ماليه الكون هذا أحمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. هذا كهيل طرفي هذا المصطفى هذا جزيل الوصف هذا السيد هذا جميل النعت هذا المرتضى هذا ماليه الوجه هذا اللوحد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد. قالت ملائكة سماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد. ولدته مختونا ومكهولا كما قد جاء في الخبر صحيح المسند. صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناهى طير في الغصون يغرد. السلام عليك
السلام عليك يا حبيب الله. وروي أن آمنة رضي الله عنها رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا أضاء له قصور بصرى من أرض الشام. وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما وضعته مددت عيني لأنظر ولدي فلم أره ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مخطون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض ألين من الحرير يفوه طيب من جنابه فجعلت أنظر إليه وإذا منادي ينادي أخفوه عن عين الناس. قالت فما كان غيبته وحضوره إلا كلمح البصر. ولما كنت متهيرة من ذلك إذا بثلاثة نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم أقمار وفي يد أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر طشت من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث هريرة بيضاء مطوية فنشرها فإذا هي خاتم يهير عين الناظرين من شدة نوره. حمل بني وناوله لصحاب الطشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات ثم قال لصاحب اختم بين كتفيه بخاتم النبوة فهو خاتم النبيين وسيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليلة نار فارس بعد الظرام ولم تكن خمدت قبل ذلك ب1000 عام. وارتج إيوان كسرى وسقطت من 14 شرافة وغارت بحيرة ساوة وأصبحت أصنام الدنيا كلها منقوسا. ورميت الشياطين من السماء بشهب الثواقب وانبلج صدور الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي عن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد عكفوا عليه يخوضون ويلعبون فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فانظروا عند ذلك عليه وردوا إلى حاله فانقلب انقلاب صغير ففعلوا ذلك 3 وهو لا يستقيم. فلما رأوا ذلك أبدا حزنا وتألما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما. وقال عثمان بن الحويرث ما له وقد أكثر التنكس إن هذا لأمر حدث وأنشد وقلبه يسفلى بالنار. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا صنم العيد الذي صفح له صناديد من وفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. تنكست مقلوبا فما ذاك كلنا فمن حزننا قد رت العير بالصبح. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. فإن كنت من ذنب آتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. وإن كنت
مغلوبا ونكست صاغرا وما أنت في الأوثان بسيد ربي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات تردى مولود على أتب نوره جميع فجاج النار لخوفا من الرعب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات ونار جميع الفرس قد خامدت له وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات فيا لاقوسي النير جعوا الله عليكم وحبوا إلى الإسلام والمنزل للرعب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. قال ابن إسحاق لما كان اليوم السابع ذبح عنه جده عبد المطلب وقام بأمره كما يجب ودعا قريش وأطعمه وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك؟ قال سميته محمدا. فقالوا قد رعبت عن أسماء آبائك. قال أردت أن يحمده من على الغبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشرق شمس الضحى في ذلك سعدي. فلما كان وقت ظهور سراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة رضي الله عنها في بيتها وهيدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحف حجرتها أنوار الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب حمصا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسى. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن بيتا أنت ساكنه يا رسول الله ليس محتاجا إلى سروج يا حبيب الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجهك والله حجتنا يا رسول الله يوم يأتي الناس بالحجج يا حبيب الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد
മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് വമരീലൻ അൻത സായിറുഹു യാ റസൂലല്ലാഹ് ഖദ് അതാഹുല്ലാഹു ബിൽ ഫർജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ഫാസ മൻ ഖദ് കുൻത ബിഇയതഹു യാ റസൂലല്ലാഹ് സമാ ഫി അർഫഇ ദറജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ബാദിലൻ ഫിൽ ഹുബ്ബി മുഹ്ജതഹു യാ റസൂലല്ലാഹ് സാമിഹം ബി റൂഹി വൽ മുഹജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് യാ കരീമുൽ ജൂദി റാഅതഹു യാ റസൂലല്ലാഹ് ഫാകഫൈതൽ ബഹ്റ വല്ലൂജജ യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് അൻത മുൻജീനാ മിനൽ ഹുറഖി യാ റസൂലല്ലാഹ് മിൻ ലഹീബിൻ നാരി വൽ ആജദി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ദൻബുനാ മാഹീല യംനഊന യാ റസൂലല്ലാഹ് മിൻ ദുറൂഫി ദംഇ വൽ ആറജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് റബ്ബുകും ഫീ ഖൽബിനാ മാഹിഉ യാ റസൂലല്ലാഹ് മിൻ റഈനി ദംബി വൽ ഹാറജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് സബ്ബുകും വല്ലാഹി ലം യഖീബ് യാ റസൂലല്ലാഹ് ലീ കമാലിൽ ഹുസ്നി വൽ ബാഹജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ഇന്നനാ ജൂലി ഷാഫിഈന യാ റസൂലല്ലാഹ് ലീ സ്വലാഹി ദീനി വന്നഹജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് അസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലൈക യാ റസൂലല്ലാഹ് അസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലൈക യാ ഹബീബല്ലാഹ് വഹുവ നജാനാ മിനൽ ബൽവാ യാ റസൂലല്ലാഹ് ത്വീബുഹു ഫിൽ ആലമിൽ ദറജി യാ ഹബീബല്ലാഹ് അസ്സലാത്തു വസ്സലാമു
Rasulallah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. Rabbi warzuqna ziyaratahu ya Rasulallah. Qabla qabli ruhi wal kharaj ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulallah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. Salli ya Rabbi alal hadi ya Rasulallah. Li sabilil haqqi wal faraj ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulallah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. قال علي بن زيد رحمه الله تعالى كان إلى جانب رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الأول أدعو الفقراء وأعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم. فقال لي ذلك الذمي لم تفعل في هذا الشهر دون غيره؟ فقلت فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه ولد في هذا الشهر فجعل يهزأ بي فعز علي ذلك ووجدت من ذلك أمرا عظيما. فلما نمت في تلك الليلة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي ما بك؟ فأخبرته بخبري مع الذمية فقال لا تحزن فإنه يأتي إليك غدا وهو مؤمن. قال فاستيقظت وقد تزايد وجدي وأنا أنتظر إنجاز وعدي وسحب المدامع. قد جرت على خدي وإذا بالباب يطرق والذمي يقول افتح. فقد زال صدى قلبي إن كان الحبيب قد كان عندك فالبارحة قد كان عندي. قال ففتحت له الباب فدخل وهو يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت له ما شأنك؟ قال رأيت الليلة رجلا حسن الوجه طيب الرائحة عظيم الهيبة أزج الحاجبين سهل الخدين إذا تكلم فعليه البهاء وإذا صمت فعليه الوقار حلو المنطق. إذا طلع تقول هذا البدر المنير وإذا مشى يقول منه المسك والعنبر. ما أحسن وجهه وما أطيب رائحته. فأردت أن نقبل يدي قال تقبل يدي وأنت على غير ديني. فقلت من أنت الذي من الله علي بك؟ قال أنا الذي أرسلت رحمة للعالمين أنا سيد الأولين والآخرين أنا محمد خاتم النبيين ورسول رب العالمين. فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففتح يديه وعانقني ثم قال هذه الجنة وذاك القصر لك. فقلت ما علامة ذلك؟ قال أن تموت غدا. قال صاحب الحكاية فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يطرق وقائل يقول إن كنت أنت حريت يوما باللقاء زال الجفا عنا وقد زال الشقاء. فقلت له من هؤلاء؟ قال زوجتي وابنتي. قال فدخلتا وهما تقولان لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لهما كيف إيمانكما؟ قالتا رأيناه كما رأيت رأي عين وإن كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين. قال فمات الرجل في الوقت وفي الغد ماتت ابنته وفي اليوم الثالث ماتت زوجته رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. يا رسول الله يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله محمد. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت كثير وغالي أنت مصباح صدوري. يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين. يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا رسول الله يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله. صلوات الله عليكم يا حبيب الله. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. حولك صافي المبرد يا رسول الله. وردنا يوم النشور يا حبيب الله. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله. صلوات الله عليكم يا حبيب الله. ما رأينا العيس حنت في السرى إلا إليك والغمامة قد علت يا رسول الله. والملا صلوا عليك يا حبيب الله. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله. صلوات الله عليكم يا حبيب الله. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك واستجارك يا حبيبي يا رسول الله. عندك لبي النفور يا حبيب الله. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم
عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله صلوات الله عليكم يا حبيب الله حينما شد المحامل وتنادوا لرهيلي جئتهم ودمع سائل يا رسول الله قلت قف لي يا دليل يا حبيب الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم يا رسول الله صلوات الله عليكم يا حبيب الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم الله الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم الله الله وتحمل لي رسائي أيها شوق الجديد الله الله نحوها تلك المنازل في العشاء يا والبكور الله الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم الله الله كل من في الكون هاموا فيك يا باهي جبين الله الله ولهم فيك غرام واشتياق وحنين الله الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم الله الله في معانيك الأنام قد تبدت حائرين الله الله أنت لي رسلي ختام أنت لي مولى شكور الله الله يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله يا عليكم نبي سلام عليكم الله يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الأفير فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير يا
مولين مات الهموم